يا صباح الخير يلي معانا، يلي معانا، القمر غنى وصحانا وصحانا. ليش اخذت الشاي تبعي؟ ايه انا بسكب لي غيره على فكرة. استغفر الله يا رب من على الصباح. حبيبتي انتي شو حلمانة فيني؟ اسفه، ما بحلمش في شياطين. ولا حبيبتي، شو رأيك نكون رفقات هيك وهي العداوة اللي بيننا نفضها؟ لأن أنا كثير تعبت صراحة. عشم ابليس في الجنة يا قلبي. صدقي ده انا حتى مفكرة ازاي اخليكي تتطلقي. لا حبيبتي، اللي بدها تتطلق انتي مش انا، وما بدي اعلي صوتي لانه جوجو نايم وما بدي اياه يفيق. يا حنينه، طب انا عايزاه يصحى على صوتي عشان يشوف مراته بتعمل ايه. يا بنت انت مش مظبوطة. وشو قصدك بالله مو مظبوطة؟ سمعتك وانت بتتكلمي في الموبايل وبشويشوا بالراحة عشان ما حدش يسمع. قولي يا بنت بتتكلمي مع مين؟ اسمعي لك، انا ما بسمح لك تحكي معي هيك ابدا، فاهمه ولا لا؟ انت واحدة بنت تربايه عن جد. يا نهار ابوك مشلفط، انت ازاي تقولي عليا مش متربيه؟ لو سمحتي صوتك ما تعليه علي، لك صوتي ما تعليه علي. وحياة ربنا لا يديكي دلوقتي في البنية. يعني يوميا واحد يقعد من النوم على هوسه وعركه، اكيد هذا الغضب ملك اكيد. من هذا شعري يا أبو خل البس هاي احسن لي. تحكي معي فاهمه ولا والله يجيبك من شعري. لا حول ولا قوة الا بالله. انا اللي مش متربيه. لا في ايدك، انت وحده متوحشه عن جد. شنو؟ ها شنو؟ جاسم عن جد ما عاد فيني اعيش مع هالمخلوقه، كثير زودت كثير. وش جبن هذا الحال كله؟ انا ذاك حاطح بالقاع، شعلت من الصبح. بصي يا جاسم، انا جيت للمطبخ زي كل يوم عايزه افطر، رحت عامله كوباية الشاي اهي اكبر برهان، راحت واخداها من ايدي ولا ايه ده؟ طب كنت قلتي لي، قولي لي انا اعمل لك كوباية، حتى قلت لها خلينا اصحاب، بتقول لي عشم ابليس في الجنة، وفوق كل ده يا جاسم بتقول لي انت ناسيه ان جاسم مشغلك خدامه عندي، انا خدامه عندها يا جاسم. اخس اخس عليك يا جاسم، اخس. شنو هالحكي هذا؟ ما انت صدق هيك حكيتي؟ كدابه والله، ده انا اللي جيت وقلت لها خلينا نبقى اصحاب وهي قالت لي عشان ابليس في الجنة. كدابه، ما تصدقهاش يا جاسم، ما تصدق. انت بتكدبي عينك عينك، ما تخافيش، بصي لربنا، حطي ربنا في عينيكي، حرام عليكي يا شيخه، حرام عليكي. بعد هاي اخر انذار، اي مشكلة تصير بعد ما راح ارحمكم، كافي بس زعتوني. ليه ان شاء الله متجوز 4 وحاططهم في بيت واحد ومش عايز مشاكل؟ ليه متجوز ملايكة؟ لمي روحك ملك. استغفر الله. وين سعديه نوسه؟ سعديه في الجنينة، ونوسه راحت تقص شعرها وتعمل حاجات كتير. لك شنو؟ لك البيت صار كل من كيفه، شلون تطلع بدون اذني نوسه؟ اليوم يومها اسود. جاسم حبيبي هدي حالك، هلا شو بتفهم منه؟ شو هدي حالك هيك يا حبيبتي، دي مراته ما ينفعش تخرج من البيت غير باذنه. يا حبيبتي انت هناك عند مامي بتخرجي براحتك، هنا مفيش، هنا في نظام. طلقها يا جاسم، طلقها. تريدين اطلق نوسه؟ حبيبي جاسم هدي حالك، لا تاخذ بكلام هالمجنونه، هلا بتجي بتفهم من اول تتصل عليها. ولك ايش فيش صايرة هيك خبيثة؟ يعني هاي البنية توني متزوجها وما عاشت وياها عمر وتحن عليها اكثر منك. ببقى مش طايقة نفسي وكارهه حياتي لما بشوفك معاهم. اعمل ايه يا جاسم؟ بحبك وبغير عليك يا راجل. ولك حبيبتي والله اموت عليك، وكلكم نفس الحب عندي، ما افرق بواحد بيكم، بس فضوني بس عقلي. عودين موبايلي وان طالعين بدون اذني نوسه، يومك اسود. اخ ولك سددته بوجهي. يمكن فصل تليفونك. هي قفلته في وشك، الله اعلم هي فين، مش قادرة ترد عليك. شش. اسفه حبيبي، فصلت عليك لان كنت بالباب. هلا هلا، هاي شو مسوي بروحك؟ قاصه شعرك وطالعه بدون اذني، انت شنو فيلمك؟ ناوي على خراب بيتك؟ حبيبي البارحة قلت لك راح اقص شعري وانت اعطيتني فلوس. اي تذكرت. عم والله ذني من الصبح خبلني بمشاكلي. شنو رايك؟ حلو شعري؟ غير طالع قمر، شنو هاي؟ شو مسوي بروحك؟ ايه وجع فززتيني، ايش بيك؟ ايه يا راجل؟ تتغزل فيها كده عيني عينك وانا. خير مرتي واتغزل بيها. هو انا بنت الجيران؟ عمي بدون ما احكي انت قمر تخبلين. وين سعدية؟ اريد اتريق. شو رايك حبيبي انا اسوي لك فطور؟ لا حب، انا متعود سعدية تسوي لك. وينها؟ في الجنينة دي كانت الارض كلها، ما سابتش لا خسايه ولا فجلايه ولا كل حاجة. كان نفسي في خسايه كلتها. انا شو خصني؟ ماشي. سعدية وين راح؟ استغفر الله العظيم. سعدية الطب جوا الزرع ليش؟ وين راحت سعدية؟ انا حبيتك، مستحيل اتخلى عنك حتى لو اتطلق من رجلي. شنو؟ ايش قد احبك، يا ريت انت تحبني مثل ما انا حبيتك. سعدية؟ اي احبه وما اتخلى عنه حتى لو باطي هنا ويا. اضحك اضحك. وانا هم اقول صدق كذب. على شنو تضحكين؟ ايه شفتك تضحك، قلي تضحك وياك، ما فشلك تظل تضحك وحدك. يلا قل لي على شنو كنت تضحك حتى تضحك وياك بضمير؟ يلا يلا ذبي هذا البزون من ايدك روح سوي لي ريوق يلا. اول شيء هذا اسمه عدوس، زين لو لا؟ وثاني شيء عندك ثلاث نسوان، يعني بعد ايش قد تتزوج حتى يسوي لك ريوق؟ شوفي اول شيء انت تدرين كل الزين يتمنن يسوي لي ريوق، بس انا المشكلة ما احب غير طبخك. اقول لك جويسم، انا كلش ناقشت روحي بهذا الموضوع ومهم جدا. اريد اطلع تقاعد، وصراحة اريد اقضي باقي عمري اربي عدوس، صحيح ولا لا؟ عدوس عدوس مو؟ ايش صوتك؟ وش فضحتني؟ اسمع اقول لك، اذا عدوس ما يدخل البيت انا يحرم علي بيتك. وجع ايش بيش وش فضحتينا قدام العالم؟ هذا العتوي ما يدخل البيت، ذبي له اكسر راسك. ولك خليك مرة واحدة انسان، خلي بقلبك رحمه. ولك شوف شوف بابا مع الحزن اللي بعيونه، اخ ما لقى حنان الام. ولك حرام عليك حرام. سعدية سطرتي راسي، دخلي وفضيني يلا. وعدوس وياي. يابا عدوس وياك، فضيها يلا. واخيرا صرت انسان يا حيوان. لا يا زين ما حس سمعها. ايه ده يا هبل؟ هو احنا ناقصين حيوانات؟ احترمي نفسك. اول شيء هذا مو حيوان، اسمه عدوس، وبعدين الحيوان هنا يعرف نفسه. قصدك ايه؟ انا حيوانه؟ سبحان الله، كل واحد يعرف نفسه. هسه انا قلت انت حيوانه؟ قلت سعودي؟ شو رايك بشعري؟ اصلا ما عرفتك، طالعه تخبلين تخبلين. اصلا انت لو يرشحونك ملكه جمال العالم راح تاخذين الاولى، طالعه كلش بك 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 بك. المهم كلش ذوق. ياي ما احلاه، ممكن تعطيني اياه شوي؟ اها شوف الناس اللي بقلبها رحمه. اسمع عدوس. شوفي ايش حالاته، شوفي شوفي، مستخلص من العدس. حتى القط مسمياه على الاكل، ربنا يستر لا تاكله. هاي شنو بعد ايش ما سويتي لي الريوق؟ والله شو اسوي غير الاول اعدي من سيطرة التفتيش والتحقيق بامري وامر دعوس. الدعوس منو؟ عدوس. ما تعدي حد حيشك، عدي عدي عليكي قط. يعدي عليك قطار هيك، ويخلي كفشتك هاي بناحيه زين، وخشمك بناحيه، وذاناتك بناحيه، ورجلينك بناحيه، وتقومين النوبة قوة قوة تراكزين على روحك، وتقومين ويجي ثاني مرة ويطقك ويخليك هيجي. انا ما اريد ادعي عليك، اقول ضرتي حرام الدعاوي. عدي عدي ربنا ياخدك. ياخذك ونخلص. على فكرة سامعاكي. يا ساتر يا رب، شو هذا الكلام من الصبح؟ حدا بيصحى الصبح بيقول شي حلو؟ ايه ده ايه ده؟ انا سمعت صوت فار، فين هو؟ مامي كثير متوحشة انتي. اي والله اي تعاركن تعاركن وانا واقف، يلا تعاركن. على اساس انت هسه فد مندله. مش واكلك. حبيبي راح اروح ويا سعدي احضر لك الريوق، وانا ماشية انظف اوضتي. وانت حبيبي تعال اقعد وياي شوي اريد اسولف وياك. انا اعرف ملك مخبله، بس انت شنو سالفتك يوميا تحلوين اكثر؟ عمي خف علينا يا بنت الناس. على فكرة كثير احرجتني، على جمال عيونك. القمر يغيب لان انت بمكانك. يا نهارك اسود، يا لهوي يا لهوي. معودة شكو هسه حصر علي احكي. تغزل انا فيا، انا مالي وحشة؟ اها وحشة. قومي انت، قومي. لك اتركي ايدي، وجعتيني، ما راح اقوم. ها. اما انا قايم، بس عوفي البنية. عايزاك في الاوضة. ليش؟ في يا راجل، عايزاك تتحرك. روحي روحي، جاي وراك. ماشي، اخلص. مالك ما تيجي؟ يا ستار استر، جينا. اتغزل فيا. شلون يعني؟ زي اللي كنت بتتغزل فيها، ولا انا ما بشبهش؟ وليش بابا ايش بيك انت تخبلتي؟ زين غزل بالتهديد شلون هذا يصير؟ ليه؟ وحشة ومش عارف تتغزل فيا؟ استغفر الله يا ربي، هسه انت شو ورطت روحك؟ جويسم، خذ مني واستفيد، باوع اتغزل بيها واعطيها دارمي من دارمياتي. يا صخرتي شحالاتك بالذات من قذلتك تجي على وجهك. يا صخرتي اوقف يمه، خليني اشعر لها حتى الله يهديها وتسكت. يا صخرتي انا احبك، بس مو وحدك انتي، وياك اثنين مدري ثلاثة، المهم قل لها هيك والله كريم. كده تضحك سعدية عليا؟ اخص عليك. وليش حبيبتي؟ خف الغيرة شوية، والله راح تنجلطين. انت السبب، الحب كله المايه، وانا خلاص راحت عليا. وش بابا يا مايا؟ ولك هي تجي ربع من جمالك. شوفي روحك انت، ايش بيك انت؟ وش عمي راح تخبليني؟ ليش ملكة جمال انت؟ ايوه خليك كده منصف. هسه ما قلتي شنو رايدتني؟ اختي جاية من مصر، عشان بجد وحشتني قوي وبقالي كتير ما شفتهمش. هلا بيها تنور. شكرا ليك يا قلبي. يلا. استنى كمل غزل. ماشي، وانتوا لسه قاعدين؟ خلاص امشوا بقى، خلصت الحلقة، واستنونا في الحلقة الجاية. امتى؟ لما يوصل الفيديو ده 400,000 like. Bye.